أنتم على مقابلة مع تانيا عوض غرة. نعم. إذا أردت المقابلة اضغطي على يدي. ضغطت. ضغطت. أهلا وسهلا فينا عندك. أهلا وسهلا فيكم عندي. كل العالم إنه يعني ما حدا بيعرف، ونحن جايين نخبر العالم مين تانيا عوض غرة. فضحنا. معقول بكل شيء؟ MTC، الفا، اوجيرو، مطار، مصارف، Garnier، مصارف، مستشفيات، مستشفيات. كيف ما برمت طلعت لك صوت موحد بكل لبنان. صوت البلد هيدا انا. عم تحكي هلا عن جد انت صوت البلد. شو بتحسي انه انت بس انت الصوت الوحيد اللي موجود؟ اكيد مش الصوت الوحيد، بس بشتغل كثير، وخاصة بشتغل بهيدول بالامور مثل call center، مثل هيك صار صوتي معتمد لانه بيريح على ما يبدو المستمع، ولانه بيطلبوا 3 لغات، فصرت اكثر حدا بشتغل بهيدا ال domaine. بس الاحساس بنبسط، شو بكون كذابه اذا بقول لك انه، بس اوقات كثير ما بنتبه صرت. بس اذا انتبهت. بس بدي اعمل research عنك، اتصلت بال 15 15 دغري. بهدف خدمتكم بشكل افضل سوف يتم تسجيل هذه المكالمة. اهلا وسهلا عزيزي المشترك على شغل. وبياخدك من هالك لمالك لقباض الارواح، لاحظت؟ صح. اضغط اضغط. تانيا، كيف سجلتي الارقام؟ كيف سجلتي مثلا لديكم دقيقة ونصف، دقيقتين؟ كل وحده وحده. قد ايه اخذت معك؟ اخذي معي بلاوي وعيدينهم كذا مرة، لان كل مرة بغيروا ال system، نرجع نعيد. بعد من شغلتي عد من الواحد لل100، ومن ال100 لل1000 بالميات، وهيك بنفس ال tonalité، يعني 1 2 3 44 56، هيك ممنوع غير tone لانه بدهم يقطعوا مثل ما بيسمعون الناس. بفضل 1000 مرة سجل صفحات نص على اني اعمل الارقام. ومع الفاصلة. ايه ايه ايه. بس احلى من صوت هيدا اللي كان يطلع بنتائج ال brevet، بتتذكري؟ لا اكيد. 66925، 66923. مع انه انا نطرت الباك عندي ما بتذكر، بس كنت مركزه على رقمي يمكن. ايه. طيب وشو شو انا سمعت خبرية هيك ما بعرف حسيتها انه اذا دبكتيها انت وجوزك مثلا بيروح على المطار بتطلعي له بالمطار. يا حرام شو عملت فيه مرة. ما في يعني انه طلعي من ديني، طلعي من حياتي صعبة. محل ما كان موجودة. مع ماشي مرة كان عم يستقبل حدا على المطار مع اصحابه، والتقى بصديقه قديمة لإله، وقفوا كلهم بيعرفوها، قعدوا يحكوا، بعد شوي طلع له صوتي، يرجى الانتباه، نرجو عدم يرجى عدم التدخين في الاماكن غير المخصصة لذلك. نكعوا صاحبه قال له صوت الضمير. عن جد؟ ايه انت دائما بتردي على التليفون لم يعد لديك، لم يعد لديك وحدات، الرجاء اعاده. اصعب شيء بيمرق فيه كل شاب لبناني، كل بنت بس يخطئ على الخط، ليس لديك وحدات. هي اكل عيش والله، اكل عيش. إيه بس هلا رح يكتشفوا هيدا الصوت من وين. لا انت بتلاحظ، ما بعرف الناس اذا بينتبهوا، بس اذا عم بقول لهم انه ما بقى عنده وحدات بيبقى صوتي ناعم، لم يعد لديك وحدات، الرجاء انه please عبي خطك. اذا عم بقول لهم انه بعد يومين ثلاثة ما عبوا بيبقى صوتي ال timbre تبعه لم يعد لديك وحدات، يرجى اعاده تعبئة. خلص يصير انه عم عيد عليه. اخر شيء انه بعد بس يخلص الخط صار له سنتين يا اخو الكذا والكذا عبي تطلع هيك. ليك مش عاطلة. اذا بدك تعملي شيء للشي ان ان لإلنا dialing. عزيزي المشاهد، نرجو منك متابعة حلقة شي ان ان لهذا المساء لأنهم سوف ينشرونني به. وشكرا. وشكرا. oh my God، تانيا. شو؟ صاحبتي على التليفون. مش عم نعمل مقابلة، هات لك. اعملي لها شيء، مش موجود، قولي لها شيء. إن الرقم المطلوب غير متوفر حاليا، الرجاء المحاولة لاحقا وشكرا. The number you have dialed is currently not available. Please try again later. سكرت. Thank you so much. لازم دائما احكي انا وياك تبعتي لي بننسق يا خيي، انت قل لي شو بدك. Okay.